مرحبا بكم. لا شك أن الألعاب الرياضية تعد واحدة من أفضل الأشياء المسلية على الإطلاق، لكن كثيرا ما يحدث بها العديد من المواقف المختلفة التي تدفع الشخص للقيام ببعض التصرفات أو التعرض لبعض المواقف الحرجة للغاية. نحن اليوم في هذا المقطع سنعرض عليكم 10 من هذه اللحظات التي أدهشت الجميع. هل ترغب في التعرف عليها؟ هيا بنا نبدأ. ولكن عزيزي المشاهد، ادعمنا بلايك للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات، فهذا يساعدنا كثيرا. أولا، تعد رياضة الركض واحدة من أهم الرياضات على الإطلاق، فهي تقوي الجسد وتحسن من مستوى ضربات القلب، لكن كثيرا ما يزداد الحقد في نفوس وقلوب المنافسين، وهذا ما ظهر أمامنا في هذا المقطع، حيث قامت هذه الفتاة بدفع منافستها حتى جعلتها تسقط على الأرض وتتعرض لآلام كبيرة للغاية نتيجة للسقوط وهي تركض بهذه السرعة الكبيرة. وذات مرة أخرى كانت هناك فتاة تركض وتعبر الحواجز، ولكن ساقها اصطدمت بالحاجز مما جعلها تسقط على الأرض، واندهش الجميع من هذا الشيء. ثانيا، ذات مرة من المرات في رياضة التنس قام هذا اللاعب بضرب الكرة بقوة، ولكن الغريب أنها تحركت في اتجاه مختلف عما كان ينوي، حيث اصطدمت بوجه الحكم مما جعله يعاني بشدة ويشعر بألم كبير، لدرجة أنه ذهب للمستشفى ليتعافى من هذه الجروح الخطيرة الناجمة عن هذه الإصابة، حيث أنه من المعروف أنه يجب أن تحمي وجهك في أي رياضة حتى لا تتعرض للإصابة بأي مخاطر. كما أن اللاعب تم تغريمه بمبلغ 10,000 دولار للمنظمة العالمية المسؤولة عن رياضة التنس تعويضا لما أصاب الحكم. كما أنه ذات مرة كان يحاول الصبي الذي يعمل في حمل الكرات على إنقاذ الكرة في الوقت الأخير قبل أن يتم الاصطدام به من قبل اللاعب، لكنه رفض أن ينظر أمامه لما جعله يرتطم بالحاجز بطريقة مضحكة للغاية. ثالثا، هنالك العديد من الاحتفالات التي تقام قبل المباريات وتنال دهشة وإعجاب الجميع، لكن من الواضح أن فرد الأمن هذا قد نسي أنه يجب عليه الاهتمام بتأمين ذلك الحدث ولا يهتم بالرقص، لكن فجأة بدأ يرقص بطريقة مدهشة ونالت إعجاب الكثير من الناس. رابعا، ذات مرة بعدما تمكنت هذه المتسابقة من الفوز في المسابقة، حاول هذا الرجل أن يحملها على ظهره ويركض بها تعبيرا عن احتفاله بفوزها، لكن بمجرد أن تمكن من الركض اصطدم بسيارة مما جعلهما يتعرضان للسقوط على الأرض ويصاب الجميع بالضحك. خامسا، ذات مرة أراد هذا اللاعب الاحتفال بفوزه في المباراة بتسديد الكرة في المرمى، ولكنها ارتطمت في العارضة ثم ارتطمت بوجهه وسببت له ألما كبيرا بالرغم من فرحته بإحراز الهدف. سادسا، لا شك أن في رياضة القفز من فوق الحاجز بالعصا تعد واحدة من الرياضات الممتعة والشاقة للغاية، لكن ما حدث مع هذا الشاب سيجعله يفكر أكثر من مرة قبل أن يلعبها من جديد، حيث أنه بعد قفزه بنجاح سقط على العصا وشعر بألم كبير للغاية. سابعا، تعد رياضة كرة القدم واحدة من الرياضات الأكثر شهرة بين باقي الرياضات حول العالم، والتي تنال إعجاب ودهشة الكثير من الناس، ولكن ذات مرة اصطدم هذا اللاعب بالحكم مما جعلهما يسقطان معا على الأرض، ولهذا قرر اللاعب ذو الحس الفكاهي أن يحمل البطاقة الصفراء من الحكم ويشهرها عليه. وذات مرة أخرى أشهر الحكم بطاقة حمراء لحكم الراية والذي كان يتقيأ بكثرة. ومرة أخرى تدخل الحكم في المباراة وكان يلعب بالكرة حتى أوقعه اللاعب المنافس. ما هو أكثر موقف نال إعجابك اليوم عزيزي المشاهد في هذا الفيديو؟ أخبرني في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الإشعارات ليصلك كل ما هو جديد. نراكم في الفيديو القادم، إلى اللقاء.